صباح الخير البنات، كصبحتوا؟ كنتمنى تكونوا صبحتوا كاملكم بخير وعلى خير. نهار جديد وفلوق جديد على القناه ديالي بيوتي باي ايمان. اليوم كذلك كتعيشوا معايا نهاري من الصباح حتى العشيه، وغنبارطاجي معكم شنو وجدت الفطور. انا دابا عاد فقت ليا الاء، حطيت ليها فطورها، خليتها تفطر بديت كنسجل لكم نتوما فلوق. كيف ما قلت لكم اليوم غدوزوا معايا كذلك نهاري من صباح حتى العشيه، ونوريكم شنو وجدت الفطور، ونتلاقاو في الكوزينه. بما فكرت لحد الان ما عرفت شنو غندير للفطور. المهم غدا وكنفكر ان شاء الله الرحمن الرحيم. حاجه غنبدا انني نحضرها، غندير الحريشات يعني حرشه مالحه، غنعمرها بالزيتون وكحل. اول حاجه عندي هنايا نص كيلو ديال السميده الرقيقه، نحيت منها غير هاد الزلافه هادي، يعني باش نلقى كيفاش باش ندلك. وإلا كنتو كتار ممكن انكم تضاعفوا المقادير. عندي هنايا معلقه كبيره ديال السكر سنيده، عندي معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، عندي معلقه صغيره ديال الملحه، وعندي واحد ساشي ديال خميره الحلوى الحمراء ديال 8 غرام، ونص نص كاس ديال الزيت، زيت المائده، وغنجمعها بالماء دافي. المهم انا دابا غنبدا الطريقه ديالها باش تشوفوا كلشي قدام عينيكم. دابا غنبدا ان شاء الله. اول حاجه غنديرها كيف ما قلت لكم، هنايا عندي معلقه كبيره ديال السكر سنيده ومعلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، غنضيفهم على هاد السميده ديالي. هنايا كاينه معلقه صغيره ديال الملحه، وعندي واحد ساشي ديال الخميره الحمراء ديال 8 غرام. غندمجهم مع بعض، هاد الخليط غندمجو مع بعض. حتى نتاكد ان جميع العناصر دمجات مع بعضها. دابا غنضيف نص كاس ديال زيت المائده، زيت النباتيه، غنجمع تيجينا مرمل. شوف بدا كيترمل لينا. صافي دابا بقى نجمع بالماء دافي، مسخون يعني دافي واحد شويه. هذا كنجمع، ما تبقاوش تكثروا الماء، ديروا الماء بشويه بشويه باش ما تجيكمش عاوتاني جاريه. غير نحس بها انها بدات كتجمع ليا، صافي غنحبس الماء. ها الماء بدات كتجمع. نضيف باقي شويه. شتي هي تجمعات ولات على شكل كويره على الشكل هذا. ممكن انكم تقسموا هاد العجينه على جوج، انكم ديروا نص ديالها بالقزبر ونص ديالها بالزيتون، المهم اولا بالثوم، اي حاجه كتختاروها نتوما ممكن انكم ديروها. انا بلي خصني نزيد باقي واحد شويه ديال الماء. ها هي دابا تجمعت ليا، تبان لكم. دابا غنمشي نجيب الزيتون باش نقطعو ونضيفو عليها ونتلاقاو. نضفت الزيتون ديالي، قطعتها على جوج كبيرات يعني باش ندلك هذه الاولى. كيف ما كتشوفوا دابا هنايا انا دلكتها، يعني
يعني السمك يكون معقول، ما يكونش رقيق وما يكونش غليظ. انا ناخذ هذا لو سيركل هذا غنديرهم دايرين، ممكن انكم تقطعوهم باي سيركل بغيتو. انا هادو باش كنقطع لي ميني بيتزا والبيضات الصغار، انا نقطع به 4 حريشات بهذا الشكل هذا. شفتوا كيفاش كيجي السمك ديالو معقول. نبدا نقطع بهذا الشكل هذا. كيف ما قلت لكم ممكن انكم تنسموه باي حاجه بغيتو الزعتر، بغيتو الطون، غير انا كيعجبنيش الطون في الحرشه، كيعجبنيش نهائيا. ممكن انكم ديروا الزيت كيف ما قلت لكم هكذايا، الزيتون خضر اولا الزيتون كحل، لكم الاختيار. نقدمو ونقطع بهذا الشكل هذا. غنجمع هذا ديجا خرج منه لو سيركل. غنجيب ديك الاخرى، يعني ملي كتبان لكم انها بدات كتقصح، ممكن انكم تضيفوا ليها الماء باش تجي عاوتاني شويه خفيفه في الخدمه. غناخذ كره ثانيه كيف ما قلت لكم، انا نسمتهم كاملين بالطيبه ديال الزيتون كحل. راجلي كيعجبو الزيتون كحل على الزيتون الخضر. غنبقى نقرص فيها غير واحد شويه بما بدات كتطلق ليا، وانا كنضرب السنده وغنبدا نحل على هذا الشكل هذا. كيف ما قلت لكم السمك ديالها يجي معقول، ما هو رقيق ما هو غليظ. صافي، وغنبدا نقطعها مره اخرى. صافي نبقى على هذا الشكل هذا، نسخن الطيفه ديالي ونطيبهم. نتلاقاو باش نوريهم لكم. الحشات ديالي من بعد ما وجدوا جاو على هذا الشكل هذا، زوينين بزاف. كنصحكم انكم تجربوهم. انا كيف ما قلت لكم انا دابا ساليت الطياب ديال الحريشات، غنمشي نوجد يعني شي شناك على شكل بليغه. الا شفتوا النهار فاش كنت مشيت عند لوسي درت واحد الشناك وكنت سديتو كامل. دابا غنديرو شويه مفتوح، غنوريكم الطريقه ديالو. غنمشي نعجن العجينه العاديه ديال المسمن ونتلاقاو باش نحضرهم مع بعض. لي شناك ديالي انا عجنت العجينه المسمن ديالي وخليتها حتى رطبت. بالنسبه للحشوه درت هنايا الفلفله والبصله والكروفيت، شحرتهم شويه ديال الزيت وشويه الملحه والابزار. عندي هنايا فرماج احمر وعندي هنا لاصوص طوماط اللي كنديرو مع البيتزا. دابا غنوريكم كلشي قدام عينيكم باش تشوفوا الطريقه ديالهم. نبدا دابا المسمنات ديالي. غناخذ اول شيء غناخذ المسمنه من بعد يعني ما ربعتها ديك المسمن العادي. دابا غنقرصها. كتبان لكم ديك الجهه الا هاد دخلت يوبوبا كتاكل في الفلون. غنبسطها غير واحد شويه بحال ما هكذايا. بهذا الشكل هذا نبسطها مزيان. متجيش عاوتاني رقيقه بزاف باش مابقاش تقطع لينا من التحت. على هذا الشكل هذا غناخذ الطاوه ديالي وغندهنها بشويه ديال الزيت. غناخذها وغنحطها نزلها في الطاوه وغنحاول انني نبسطها. دابا غناخذ لاصوص طوماط، ناخذ شويه منها وغنحاول انني نديرها على المسمنه ديالي كاملها.
على هذا الشكل هذا. غناخذ شويه من الفرماج الاحمر وغنديرو، وغناخذ شويه من هاد الشرموله اللي قلت لكم ديال البصله والكروفيت والفلفله، غنديرها على هذا الشكل هذا. على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. غناخذ الفرماج الاحمر مره اخرى ونحطو فوق من اخر حشوه حطيت على الشكل هذا. ديك الخطره ملي كنت غادا عند لوستي كنت خديت هاد الجنب مع هاد الجنب وهاد الجنب مع هاد الجنب وسديتها. دابا لا، غناخذ هاد الجنب وناخذ هاد الجنب على هاد الشكل هذا ونبيكيهم بزيتونه. نحاول غير نبعدها واحد شويه صافي. كتجينا هكذايا بحال البليغه. غنقاد معكم وحده اخرى. غتاخذوا السمنه ديالكم غتكرسوا دائما بالزيت على الشكل هذا. تنفتحها مزيان. غناخذ الطاوه ديالي حيت هما كيبغيو يديروا في الطاوه باش ميبقاش تهزي فيهم. غنحط المسمنه ديالي كما غتكون كتبان لكم هنا. غناخذ شويه من لاصوص طوماط، ممكن كذلك انكم ديروا الزعتر الا بغيتو تنسمو به. لاصوص طوماط غناخذ شويه، لا غناخذ الفرماج على هذا الشكل هذا. وغناخذ الحشوه ديال الفلفله والكريفيت على هذا الشكل هذا. غنضيف فرماج مره اخرى على هذا الشكل هذا. نعمرهم مزيان بالفرماج اللي كيبغيو الفرماج مزيان. صافي غناخذ هذه وغنحطها هنا بكاع مع هنا، وناخذ هاد لابارتي اخرى ونديرو بحال هكذا. وكيبغيو هكذا كيتسدوا انكم يعني كتزين انكم تضيفوا هاد الزيتون كحله او الزيتون خضر مقطع. كيبقى لكم الاختيار. كيف ما قلت لكم بقى على هذا الشكل هذا. غندهنهم بصفرة البيض باش يعطيو شويه اللون. صافي ونتلاقاو باش نوريكم الشكل النهائي. لكم البنات من بعد ما درت الشني. دابا هنايا عجينه البيتزا. بالنسبه للبنات ما عرفوش كيفاش كنعجن عجينه البيتزا، انا غنحطها لكم في لاباط دونفون في صندوق الوصف في الفيديو اللي درت فيه العجينه ديال البيتزا. سمحوا لي داك النهار كنت قلت لكم غنحط لكم في صندوق الوصف ونسيت، مي ان شاء الله اليوم ما ننساش غنحط لكم في لاباط دونفون. في الجروب كنت حطيت لكم واحد البيتزا وكانت درتها على شكل شميشه وقلت لي بزاف كيفاش درتي حتى يعني جاتك على هذاك الشكل. انا غنوريكم ان شاء الله. كيف ما شفتوا هنايا كاين عجينه ديال البيتزا من بعد ما ضغطت عليها بالفورشيت باش ما تنفخش ليا لاباط. دابا غنقاد الشكل اللي كنت وريتكم داك النهار. غنمشي للوسط، غناخذ هذه الجراره ديال باش كنقطعوا البيتزا وغنبيكي بحال ما هكذايا، وغنبيكي ثاني من هاد لابارتي هادي على هاد الشكل هذا. سمحوا لي نطلع على الفران حيت خليت فيه دوك المسمنات. كيف ما قلت لكم درت هنايا دابا هاد العلامه هادي. غنجي كل علامه غنزيد وحده اخرى على هذا الشكل هذا. كل علامه غنزيد وحده اخرى وهنا كذلك باش تجيني على هذا الشكل هذا انها كطلع. ملي كتشوفوا انه باقي جاكم بعيد ممكن انكم تضيفوا
شريطات من هاد الجنب هادي على هاد الشكل هذا. نزيد واحده اخرى نسيتها هنا على هاد الشكل هذا هنا هنا وهنا. بالنسبه لهاد الجناب هادو شنو غندير؟ اول شيء غناخذ الفرماج احمر وغنحطو في تحت، هو الاول نستفو فيه. معرفتش واش يكون باين لكم بحال الشكل هذا. هاد الجناب هادو كاملين غندير عليهم الفرماج الاحمر. كراعيت درتي كراعيت غنصيفط الفرماج كامل على هاد تحتي. هذا كيعجبني يجي داك الفرماج، داك الطيبه ديال الفرماج راه كتحمقني على هاد الشكل هذا. دابا ناخذ لاصوص طوماط غنحطها وغنحاول انني نوزعها بشكل متساوي. خاصني نزيد الفلفله غنبقى على هاد المطيشه هادي وغنحاول انني نوزعها. لكم انا هنايا درت لاصوص طوماط ديالي. ها هي الاء ودايره الكراعيت الكريلات بحال ديال الرسوم. غناخذ دابا الكفته ديالي وغنحاول انني تجيني شعر الاء. غنجيب على هذا الشكل هذا من هاد الجهه من هاد الشكل هذا. كنحطهم كاملين فوق لاصوص طوماط. يبان لكم صافي. دابا غنضيف الفلفله قطعات دي طرونش غنحطها على الشكل هذا. صافي درت ليها الفلفله كامل. دابا غنضيف الزيت ونكحل. نحيد ليه هاد العلف ديالو ونحط ايوا طارت. طاوة الفران سخونه طاوة. صافي تحمروا على الفوق. سدي الفران بالمسالك معايا اختي السكينه. صافي انا دابا ضفت الزيتون. غندير دابا مره اخرى غندير الفرماج احمر من الفوق على هاد الشكل هذا. كتاخدش الوقت بزاف، غير كتبغي انك توجدي كلشي على اتساع.
نزيد فيها ناخذ هذه ونرجعها للور ونضغط هنا كذلك ونرجعها للور هنايا كذلك ونرجع للور. هذا كنحصل على شكل شميشه. شفتوها كيفاش جات؟ كيف ما قلت لكم على شكل شميشه، غير دهنها بالصفر ديال البيض. صافي نبقى على هذا الشكل حتى نساليها وندخلها في الفران. هاد البيتزا جات على هذا الشكل هذه من بعد ما طابت وتحمرات. انا دابا غنقطعها ونتلاقاو باش نوريكم المائده الافطاريه ديالنا ان شاء الله. بنات ها هي الطبله ديالي من بعد ما وجدات وحطيت كلشي فوق الطبله. هنايا غيبان لكم دوك المسمنات اللي كنت وريتكم شنيك على شكل بليغات جاو على هذا الشكل هذا من بعد ما طابوا. هنا ديك البيتزا ديال الشميشه حتى هي قطعتها جات على هذا الشكل هذا. هنايا ديجا وريت لكم الحريشات مالحين بالزيتون، ضيفتهم كذلك مع داس اناناس هنايا معمر وكذلك سويله معمره بالاناناس والمشماش وسويله. كيبقى لكم الاختيار ديروا اللي بغيتو. درت العصير ديال الليمون وحطيت هنايا التمر كيف العاده ضروري حنا عندنا التمر، والحريره حتى هي من بين الاشياء الضروريه عندي انا في مائده الافطار ديالي. كما قلت لكم على هذا الشكل هذه كتجي المائده الافطاريه ديالنا. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، ونتلاقاو في فيديو جديد على فلوق جديد على القناه ديالي بيوتي باي ايمان.